Dua
Agar para tawara sini itu sini para sudah sini para boleh sini اللهم صل وسلم وبارك استغفر الله إن الله غفور رحيم استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وكلا بالله العلي لا إله إلا الله प्रवासी वाले द्वार वक्त वक्त के हमारे नाम करेंगे जनाब रब्बना जनाब हमारी अबर वैसे जोड़िया कुछ लगे द्वार होगा हमारी द्वार लाइन मकबूल लाइन हमारे माद्रासा तो हमारे काफी होगा तो आराम करेगा Baik, ini hari nak lo bagi hari itu. Jangan hari ini bagi hari hari itu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب سكرة الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين والأبرار اللهم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على غفرة الموت وسكرات الموت أتجري خدا آجري قربانه كن بخاطر